السيونس ديال اليوم غادي نشوفو لوجيك كومبيناتوار. اكزاكتومون غادي نشوفو لا فونكسيون الاولى، غنشوفو فيها السيمبول نورماليزي، نشوفو طابل دو فيريتي كيفاش كيترسم، شيما ايكيفالون الكتريك اي شيما لوجيك، و dernière chose chronogramme. Voilà, on passe d'abord le symbole normalisé. Voilà, symbole normalisé ديال لا فونكسيون الاو داير على هاد الشكل. عندنا هنا واحد لي دو زونطري، فوالا، من هنا عندهم واحد لا لين هكا مقعر، فوالا هكا عاوتاني، و كومان في هاد لي بوان هادي، فوالا اللي هي لا سورتي. فوالا اس هنا نسميو لونطري الاولى ا مينيسكول، الثانية غنسميوها بي. فوالا هذا هو السيمبول نورماليزي ديال لا فونكسيون. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للطابل دو فيريتي ديال لا فونكسيون. اوكي، في لي فيديو بريسيدون قلنا pour tracer table de vérité on va déterminer deux choses, les colonnes et les lignes. Voilà, les colonnes et les lignes. Et pour déterminer paramètres de colonne شنو كنديرو؟ يعني هما la somme ديال les entrées et les sorties. Voilà, les entrées et sorties égale هنا كاين entrée 1, entrée 2 et la sortie, donc 1, 2 et 3. Alors on a 3 colonnes. Bien. On passe suivant les lignes. Les lignes قلنا كنديرو 2 à la puissance n. و n c'est le nombre d'entrées. Alors شحال عندنا من entrée؟ هاهي entrée 1, entrée 2. Alors 2 à la puissance 2 égale 4. Voilà. Donc on a les paramètres pour tracer une table de vérité. On passe suivant traçage table. Voilà, là on a 3 colonnes. Voilà, il y a 1, 2, 3. Voilà, on a نديرو entrée A, on a l'entrée B, on a la sortie S. فوالا شحال قلنا عندنا من اللين؟ عندنا 4 لين. فوالا هما نرسموهم، ها اللين 1، ها اللين 2، ها اللين 3، ها اللين 4. مزيان. فوالا شنو غنجيو في لونطري ا؟ قلنا كنديرو فيها 0 et 1 0 et 1. فوالا الا بغينا نبسطوها اكثر قلنا في الكولون الاول كنديرو 2 على بويسونس 1، وفي لونطري الثانيه، يعني ماشي في الكولون الاول، في لونطري الاولى كنديرو 2 على بويسونس 1، في لونطري الثانيه 2 على بويسونس 2، في لونطري الثالثه 2 على بويسونس 3، وهي غادا يعني شحال ما كانت عندنا من اونطري. فوالا 2 على بويسونس 1 هي شحال؟ هي 2، بمعنى غنتمشيو ب 0 ل 1 0 ل 1 يعني 2، يعني بينار، سيستم بينار 2 0 1. اما هنا ملي نقول لك 2 على بويسونس 4 يعني هي 2 على بويسونس 2 هي 4. الوغ عندنا هنا 4 يعني 0 0 1 1، تتبقى غادي كتمشي هكا 0 0 1 1. فوالا هي 0 0 1 1. مزيان. دونك دابا غنشوفو ليطا ديال لا سورتي دون شاك ايطاب. فوالا نكتبو بعدا لا فورمول برينسيبال. فوالا عندنا لونطري ا بلوس هي الاو، صافي، يعني لو سين اللي كيعبر لينا على او راه هو البليس. بحال الفيديو بريسيدون لو سين اللي كيعبر لنا على الاي هو الملتيبليكاسيون، هو الجداء الفي. دابا حنا خدامين في الاو، دونك لو سين هو البلوس، دونك ا لونطري ا بلس لونطري بي، فوالا ايكال لا سورتي. مزيان. دابا نحاولو نطبقو هاد لا فورميل على هاد طابل دو فيريتي، ونحاولو نشوفو في شاك كا لا سورتي كي غتكون.
واش زيرو ولا لا. فوالا فوالا دابا ان شاء الله نحاولوا نطبقوا هاد الطابل د فيريتي باش نعرفوا تشاكا لا سورتي ايكال كو. فوالا نبداو اول هيا 1 2 3 et 4. نبداو باول ايطاب فوالا اللي هي زيرو. l'entrée A égale 0 et l'entrée B égale 0. Voilà, بعدا نكتبو la formule A plus B égale la sortie. Voilà. Donc l'entrée A égale 0 et l'entrée B égale 0. في هاد الحالة لا سورتي ديالنا كيتساوي 0 égale 0 هي 0. فوالا هادي أول حاجة. دوزيام كا عندنا في لونطري A 1 ها هي، وعندنا في لونطري بي 0 ها هي بلس 0 إيكال كوا 1 بلس 0 إيكال 1. مزيان. troisième cas عندنا في لونطري A إيكال 0 et l'entrée B plus égale 1. 0 plus 1 égale quoi? Égale 1. Voilà. وآخر حاجة هي l'entrée A égale 1 et l'entrée B égale 1. هاد الحالة égale 1. 1 plus 1 égale 1. فوالا نحاولو نحطو هاد لي سورتي ديالنا في الطابلو. من بعد ما حطينا هاد لي سورتي اللي خرجوا لنا في الطابلو، دابا غادي ندوزو لشيما ايكيفالون الكتريك باش تفهمو اكثر داك الان وداك الزيرو اللي كاينين في هاد لا فونكسيون الاولى. بلس 5 في سي سي. فوالا هنا غادي ناخدو لا سورتي عندنا ليد ولا ليم. فوالا هنا 0 فولت. هنا ناخدو بحكم اننا خدامين في لا فونكسيون الاو غادي ناخدو دو انتربتور باراليل. هي هادي اللي كتعبر لنا الاو، يعني دو انتربتور باراليل. فوالا فحال هكا الانتربتور الاول ولا الكونتاكت والكونتاكت الثاني. فوالا وابخي غادي يتلاقاو في هاد لو بوين. فوالا غنشدو فيه. هذا غادي نسميوه A وهذا غادي نسميوه B وهادي لا سورتي. صافي. يلا نحاولو نطبقو هداك الطابل د فيريتي سور هاد الشيما الكتريك. فوالا في لو كا ديال المهم بعدا ملي يعني كونتاكت اوفير ايكال 0 صافي، وكونتاكت فيرمي ايكال 1. يعني الا كان عندنا في الطابل د فيريتي 1 غادي نحاولو نسدو داك الكونتاكت. الا كان عندنا في الطابل د فيريتي 0 يعني داك الكونتاكت راه غيبقى محلول، و باغ ديفو الشيما يعني راه تيكونوا لي كونتاكت اوفير. صافي. يلا نبداو. عندنا في لونطري الاولى A égale 0 ها هي نعطيوها 0 دونك الكونتاكت راه اوفير. ندوزو لونطري الثانيه يعني الكونتاكت يعني B égale 0 الكونتاكت كي داير حتى هي اوفير، دونك لي دو كونتاكت اوفير. وهنا الكورون يجينا من هنا ها هو الكورون اي. فوالا يجي لهاد لو بوين يدخل مع هاد لو في. فوالا اي غيتفرق هنا، غيتفرق هنا وغينزل باش يمشي من هاد الطريق وباش يمشي من هاد الطريق. فوالا هنا غيوقف هنا غيفا بلوكي هنا. علاش؟ حيت كاين كونتاكت اوفير و حتى هنا كونتاكت اوفير، دونك الكورون ما غادي يوصل من حتى كونتاكت ما غادي يوصل لليد. الوغ الاس ايكال كوا؟ الاس ايكال 0 طافيه ما غاديش تشارك. صافي مزيان. ندوزو للكا الثانيه. فوالا في لوكا الثانيه ملي غادي تاخد الأ، ملي الأ غادي يكون عندها 1 بمعنى مال هاد الكونتاكت اي فيرمي ها هي. مزيان. و بي ايكال 0 يعني نخليو هاد الكونتاكت اوفر. فوالا في هاد الحاله الكونتاكت الكورون غيجي مع هاد الطريق غيدخل ليا مع هاد لو في وغيتفرق كذلك، غيتفرق غيمشي هنا غيكمل طريقو هنا. شنو غيلقى؟ غيلقى هنايا كونتاكت اوفر، دونك ما غاديش يديباسي هاد لو بوين. من هنا عاوتاني غيتفرق حتى هنا غيمشي هكا. فوالا يلقى هاد الكونتاكت فيرمي. فوالا هنا غيكمل طريقو الكورون ها هي.
غيكمل طريقو فحال هكا مزيان. هو يكمل طريقو باش يمشي للليد صافي. فوالا مين يوصل على هاد لو بوين مالها اي اليمي غادي تشعل صافي. دونك لا سورشي ايكال 1 صافي. يعني كونتاكت واحد او يعني هاد لا فونكسيون راها الاو، يعني الا كان كونتاكت واحد فيرمي راه هاديك لا ليد غادي تشعل صافي. دابا ندوزو للتخوازيام كا. فوالا تخوازيام كا غادي نعطيو لونطري ا زيرو يعني كونتاكت يبقى اوفيرت فوالا ها هي، وغادي نعطيو البي الان فوالا ها هي بمعنى كونتاكت اي فيرمي. دابا غادي نشوفو الكورون. فوالا هو الكورون يجيني من هنا فوالا يدخل ليا مع هاد لو فيل وغيجي يوصل لهاد لو بوين غيتفرق. النص غادي يمشي من لهنا ياك، والشي الاخر غادي عاوتاني هو يمشي مع هاد الطريق. دونك يتفرق على هاد الطريق بجوج يتفرق الكورون بحال هكا فوالا. اي ابخي غادي هذا يكمل طريقو من لهنا يلقى هنا كونتاكت اوفر دونك يبلوكي هنا. اما هذا غيكمل طريقو غيلقى كونتاكت فيرمي دونك يكمل الطريق بحال هكا مع هاد لو فيل غيطلع هنا وغيدخل مع هاد لو فيل فوالا باش يوصل للليد. فوالا فهاد ليطا الليد اتشحن علاش حيت وصلها الكورون ديجا غوليي من لوطخ بوين ب 0 فولت دونك وصلها 5 وغوليي في لوطخ بوين ب 0 الوغ الليد غادي تشعل الوغ ايكال 1 راه فحال اللي كاينه في طابل دو فيغيتي. مزيان اون باس دابا اخر عيب ملي غادي يكون عندنا لونطري ا ايكال 1 و لونطري بي ايكال 1. في الحاله اللي غيكون عندنا A égale 1 donc contact est fermé voilà ou B égale 1 donc contact est fermé donc les deux contacts est fermé فهاد لو كا. alors le courant يجي من هنا voilà يتفرق ليه هنا ويتفرق ليه هنا. الكورون هنا غيمشي يكمل طريقو يلقى كونتاكت فيرمي يكمل طريقو اوصل لهاد لي بوين عاوتاني هنا الكورون غيمشي من هنا يلقى كونتاكت فيرمي غيكمل طريقو فوالا وغيعاودو يتلاقاو فهاد لي بوين. دونك هنا كان داخل الاي توتال ياك مثلا الاي توتال دخل تفرق هنا فوالا مثلا هنا دخل الاي توتال تفرق هنا ولا اي ان دخل في هاد الكونتاكت دخل اي ان وفي هاد الكونتاكت الثاني دخل اي 2 فوالا وغادي يرجعوا لهاد لو بوين غادي يتجمع الاي توتال فوالا. هاد الكورون عاوتاني غيوصل لليم فوالا هاد الكورون عاوتاني غادي يوصل ليد اي اليمي علاش حيت ديجا غوليي بزيرو ووصلها من لو بوين الاخرى 5 فولت الوغ ليد ايكال 1 صافي. هادي هي الشيما ايكيفالون الكتريك ديال هاد لا فونكسيون. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للشيما لوجيك. فوالا في الشيما لوجيك قلنا هنا كنحطو لي هاد لي كولون كنحطو لي زونطري دونك لونطري ا اي لونطري بي. قلنا هنا كنحطو لا سورشي ديالنا اللي هي ديما عباره عن ليد فوالا ها هي واللي بالجراوند هي 0 فولت فوالا. وهنا بروتيجي هاد لا ليد بواحد لا ريزيستونس مزيان. وبين لا سورتي ديالنا و لي زونطري كنديرو لا فونكسيون الاو ديالنا فوالا السيمبول ديالنا كنديرو ها هي نغوليهم لا سورتي نغوليهم مع لا سورتي و لي زونطري نغوليهم مع لي زونطري فوالا. لونطري ا نغوليو يعني لونطري اللي كاينه في لا فونكسيون الاولى غنغوليوها ب ا و لونطري الثانيه غنغوليوها ب بي فوالا. دابا نحاولو نطبقو داك الطابل دو فيغيتي عاوتاني على هاد الشيما لوجيك فوالا. في لوكا ديال الا كانت ا ايكال 0 دونك هنايا غيجي لنا 0 يدخلنا في هاد غيمشي مع هاد لو فيل ويدخلنا في هاد البورت لوجيك الاو فوالا. وهنايا البي عاوتاني فيها 0 ها هي غيدخلنا مع هاد الفيل غيمشي من هنا فوالا ويدخلنا البورت لوجيك 0 الوغ 0 بلس 0 ايكال كوا ايكال 0 الوغ ديجا كي قلنا 0 يعني هذا الانود
الانود ديال الليد ياك، وهذا الكاثود. والليد باش تشعل تيخصها في الكاثود الزيرو ولا الموان، وفي الانود تيخصها البلوس ياك ولا 5 فولت كورون كونتيني. مزيان. الوغ هنا من يوصلها الزيرو، دونك راه واصلها 0 فولت، يعني ميمكنش تشعل حيت ديجا هي غوليي بالزيرو من جهة الكاثود. الوغ هاد الليد في هاد ليطا ديال A إيكال 0 و B إيكال 0، ليد إي A éteinte إيكال 0. صافي. دابا ندوزو لدوزيام كا، هو ملي تاخد A ل 1. فوالا. فوالا ملي تاخد ل 1 ينزل لنا مع هاد لو فيل يدخلنا في البورت لوجيك الأو. فوالا نولي هنا ل 1. مزيان. و B إيكال 0، دونك خليوها 0 يدخلنا مع هاد الفيل يدخل 0، دونك 1 بلس 0 إيكال كوا؟ إيكال 1. الوغ ال 1 غيمشي لنا من هنا غيوصلنا هنا غيوصلنا لليد، دونك 1 ملي تنقولو 1 إيكيفالون ديال بلس 5 في سي سي 0 إيكال 0 في سي سي فولت كورون كونتيني. الوغ غادي ال 1 غيدخلنا للانود ديال هاد الليد، و ديجا في لوطخ كوتي في الكاثود غوليي بالزيرو فولت. الوغ الليد اي اليمي. فوالا ليد إيكال. صافي. ندوزو للتخوازيام كا. فوالا. فوالا تخوازيام كا ملي لونطري A إيكال 0، فوالا، و لونطري B إيكال 1. فوالا 0 ينزلنا مع هاد لو فيل يدخلنا لهاد بورت لوجيك الأو، فوالا 0 يدخلنا 0 بلس. الوغ ال 1 نزلنا مع هاد لو فيل دخلنا هنا غادا، فوالا دخل بورت لوجيك الأو دخل 1. 0 بلس 1 إيكال 1 غيمشي لنا غيتلاقى هنا في الانود، ديجا الكاثود غادي بزيرو. الوغ لا سورتي ديالنا إيكال 1 ليد إي اليمي. فوالا. ندوزو آخر حالة اللي هي ملي غنعطيوهم بجوج زيرو، يعني لونطري A إيكال ديزولي ملي غنعطيوهم بجوج ل 1. الوغ لونطري 1 إيكال A، لونطري A إيكال 1 و لونطري B إيكال 1. الوغ هنا ال 1 غيدخل ليا البورت لوجيك الأو، وكذلك هنا دونك 1 بلس 1 إيكال 1. دونك الليد غيوصلها من جهة الانود ل 1. الوغ اس إيكال 1. الوغ الليد اي اليمي. صافي هادي هي الشيما لوجيك ديال البورت لوجيك الأو. دابا غادي ندوزو الكرونوغرام. الكرونوغرام بور تراسي لو كرونوغرام كنحطو واحد لي دو لين بيربونديكولار هكا. فوالا. في لا لين فيرتيكال كنحطو لي زونطري اي لي سورتي. عندنا لونطري A في طابل فيريتي، لونطري B اي لا سورتي. فوالا. فهاد لا لين اوريزونطال كنحطو لي نومبر ديال لي لين اللي كنا خدمناها في طابل فيريتي، يعني كنشدو نومبر 2 على بويسونس n، و n هي النومبر ديال لي زونطري. الوغ شحال عندنا اونطري؟ عندنا A et B، دونك 2 على بويسونس 2 إيكال 4. الوغ هاد لا لين اوريزونطال تي غادي نديفيزيو بار 4 طون. صافي على هاد الشكل هذا بحال هكا 1 2 3 4. صافي. وغنجيو لهاد غنجيو دابا نعمرو هاد كرونوغرام، نعمروه بالطابل دو فيريتي بطبيعة الحال. فوالا. ملي غيكون عندي في طابل فيريتي إيكال 0 غنطراسيه باللون الخضر. صافي. وملي يكون إيكال 1 غنطراسيه بالاحمر. هاهي. صافي. يلا بسم الله. عندنا لونطري A إيكال 0، ها هي. فوالا ياك. و لونطري B إيكال 0، ها هي. الوغ 0 و 0 يعني 0 بلس 0 إيكال كوا؟ إيكال 0. دونك حتى لا سورتي تكون إيكال 0. مزيان. غندوزو ليطاب الثانية اللي هي ملي لونطري A إيكال 1. فوالا ها هي نحطها هنا. وملي لونطري B إيكال 0.
Allez. Alors 0 plus 1 égale quoi? Égale 1. Donc la sortie faite de l'état égale 1 هي. ملي دابا ندوزو للثالثة. ملي لونطري A égale 0. هاهي رسموها باللون الخضر 0 ها هو. وملي لونطري B égale 1. هاهي. Voilà. La sortie ديالنا égale quoi? La sortie égale 1. حيت 0 plus 1 égale 1. هاي. Voilà, دابا ندوزو لآخر étape اللي ملي كيكون l'entrée A égale 1 et l'entrée B égale 1. Voilà, هيا نديرو هنا 1 و l'entrée B égale 1. Automatiquement la sortie égale 1. علاش؟ حيت 1 plus 1 égale 1. Voilà. هكا كيتتراسا كرونوغرام. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد بكور جديد ان شاء الله.